معي اليوم رح اعملكم اطيب طاجن لحمة انا وسفانة. أنا سفانة، هيدي صوفيا. اول شي رح تكونوا متبلين اللحمة. البهارات من عيناهم على الرف حطيناهم. يعني ملح، فلفل اسود. أكيد لا، ما في فلفل أسود، كيف ما بحطوه باللحمة؟ أوه معك حق، صح. يعني شو هالحبة الأسود؟ يعني فلفل حار، يعني أنا ما حاكل بحياتي من حار. حطيت فلفل أسود من دون ما تقلي. بهار أصفر حطيت منه كتير حلو، اسمه كركم. بدنا نقليهم على النار. يلا شو هيدا؟ في كتير ليا. على كل وجه بنقليهم كم دقيقة حتى ياخدوا لون. رح اقلبهم قبل ما تيجي سفانة يصير هي بدها تقلبهم. اللي بده يطبخ ما بده يترك طبخته ويروح يلعب. اعتمدت عليكي وقوة. سفانة. قطعنا بصل وجزر وبطاطا وشوية خضار. أول شي هلا حننزل البصل، بعدين الجزر، بعدين بطاطا. هلا الجزر، هلا البطاطا. يي نسينا الثوم، عملت ثوم محترمة. كمان بدنا نحط صوص طماط وشوية بندورة. مين شوف قال أنا مين شوف قال. هلا بنحط الملح. هلا بدنا نحط مي مغلية. حطوها من سوا. جهز الصينية اللي بدنا نفوتها على الفرن. شيء إنه في مقص. هيدي جعلكوها أحسن. هلا افردوها. يلا شطورة صوفيا، بطلة بطلة صوفيا، بطلة ما تخافي. يلا. صوفيا ما بتخاف، صوفيا بطلة، صوفيا قوية. انت اللي بدك تمسحي الطاولة. ورق زبدة وفوقه ورق ألمنيوم. هلا بنحطها بالفرن. Wow، أطيب طاجن لحمة. خلصنا نحن والإفطار سوا. رمضان كريم.